بدي روح لعند رفيقتي، ممكن؟ لا، شو المناسبة؟ طيب أمرك، معناتها رح خليها هي تجي. ليش، شوفي؟ لا ولا شي، بس حابة تعرفني على أخوها. لا هيك بكل عين وقحة وبتحكي كمان. شو رأيك أحكي لك أنا نفس الشي؟ ايه عم أمزح معك، إذا أخوها عمره 5 سنين، بس كنت حابة أشوفك وأنت معصب وخليك تعصب علي. إذا بعصب على كل الدنيا ما بعصب عليك. ليش يا أخي؟ شو رح تخسر؟ أول شي أنا ماني أخوك، أنا حبيبك. بلا أنت أخي وأبي وحبيبي والدنيا كلها وسندي، وهلأ قلي شو بتخسر إذا عصبت علي؟ بخسر شوي من رجوليتي لأنه أنا معاكي ماني عليكي. طلعت فيه وهدت شوي والابتسامة على وشها. شبك سكتت؟ لا ولا شي، بس بحبك. صدقني بالحب انت أبوها وهي طفلتك المدللة، بالحب انت سندها وهي بتكون ضعيفة، بالحب انت بدك تتحملها وتحميها وتكون قد كلمتك، بالحب بدك تكون رجال إلها مو عليها. صدقوني الحب بده كتير، بده كتير تضحيات وأمور. لما تحب حافظ على اللي بتحبه لحتى ما تخسره وتندم.